نعيش وياكم هذه اللحظات مع الفنان فتى البوادي وإطلالة جديدة وقصيدة جديدة، أتمنى أن تنال إعجابكم. البارحة غنيت وهمومي جبال منهم في صدري أهوجس وغني، قصيدة من كلمات الأخ الشاعر سعود بن عيضة بن حديل الصيعري، مهداه إلى الشيخ سالم بن عبيد بن حديل الصيعري، وخالد بن عيضة بن حديل الصيعري، وفايز بن علي بن باراح الصيعري، وجابر بن ناصر باراح الصيعري. خالص تحية مني فنانكم فتى البوادي. واللحن حسب اختيار الشاعر. البارحة ظلت وهمومي جبال من هم في الصدر هاجس وغني، لا هم من دنيا ولا قل من مال، ريت الوقت الأول يرجع عني، لا جيت بتسلى وبريح البال، سود الليالي يا رفيق حداني، يوم الزمن دوار والدهر ميال، والعمر فاني والسنين انطوني، يالله يا معبود يا عالم الحال، يا واحد لا من عظماي مني، البارحة ظنيت وهمومي جبال من هم في صدري هوجس وغني، لا هم من دنيا ولا قل من مريت الوقوت الأوله يرجع عني، لا جيت بتسلى وبريح البال، سود الليالي يا رفيقي حداني، البارحة ظنيت وهمومي جبال من هم في صدري هوجس وغني، لا هم من دنيا ولا قل من مريت الوقوت الأوله يرجع عني، لا جيت بتسلى وبريح البال، سود الليالي يا رفيقي حداني، يوم الزمن دوار والدهر ميال، والعمر فاني والسنين انطواني، الحين يلهاجس على صوت موال، هات القوافي كلها يعجبني، ابدع على نهج النمره والاشبال، بمستواه في القمم يرفعني، على صوت موال، هات القوافي كلها يعجبني، ابدع على نهج النماره والاشبال، بمستواها في القمم يرفعني، العز للاجواد في القلب ما زال، يوم الهواجس منهم ما توني، سلام يا كنده على مر الاجيال، الصيت عالي والصحف ينشرني، العز للاجواد في القلب ما زال، يوم الهواجس منهم ما توني، سلام يا كنده على مر الاجيال، الصيت عالي والصحف ينشرني، الصعار العظمى على كل الاحوال، لهجنهم تربح ولا يخسرني، واليوم يلعاني توجه بالارسال، مقصدك ربعي يمهم بان عني، المقصد كربعي يمهم بان عني، ربعي كنان الراس فرسان وابطال مثل الحيود اللي
يكني سلم عليهم عد ما الغيث همال وعداد ما يبرق ورعده ربعي كنان الراس فرسان وابطال مثل الحيود اللي ذراها يكني سلم عليهم عد ما الغيث همال وعداد ما يبرق ورعده يحني وضاك عند الشيخ له قول وافعال اللي هو علومه بالنقا يسعدني يا ابو فرج يا الجيد نضرب بك امثال يا شيخ سالم على المواقف نهني الشيخ له قول وافعال اللي هو علومه بالنقا يسعدني يا ابو فرج يا الجيد نضرب بك امثال يا شيخ سالم على المواقف نهني انا اشهد انك للصعيبات حلال على الشروع الوافي حصن مبني خالد وفايز بالوفا شرعهم طال لا من ذكرت افعالهم جملني خالد وفايز بالوفا شرعهم طال من ذكرت افعالهم جملني درب المراجل والشباب قد له رجال اشواف فيكم مبعده ما بدني لا فصل قفلته وشليت الاقفال وهاج سيف مدح جابر يثني انت شبه الحيد رازي ولا محل يا ابو محمد فيك ما خاب ظني فصل قفلته وشليت الاقفال وهاج سيف مدح جابر يثني فصل قفلته وشليت الاقفال وهاج سيف مدح جابر يثني انت شبه الحيد رازي ولا مال يا ابو محمد فيك ما خاب ظني انت شبه الحيد رازي ولا مال يا ابو محمد فيك ما خاب ظني يا لجودي سكت الرسالة والأقوال جات الحلايل حضرا واسعف الله يا لجودي سكت الرسالة والأقوال جات الحلايل حضرا واسعف عني وإن كان شتا قصير يا طيب الفال دل قوافي بعضها يكسرني وإن كان شتا قصير يا طيب الفال دل القوافي بعضها يجبرني يا لجودي سكت الرسالة والأقوال جات الحلايل حضرا واسعفني وان كان شتا قصير يا طيب الفال دل القوافي بعضها يجبرني بارح ظنيت وهمومي جبال من هم في الصدر يا هاجس وغني لا هم من دنيا ولا قل من مال رغيت الوقوت الاول يرجع